ما تجيليش في واحد واثنين وثلاثه وتقول لي اذاكر ازاي. لازم يا حبيبي تحضر، لازم تقرا اللي في الكتاب قبل ما تجيلي، والله لازم. قبل ما تروح فيزياء تكون قارئ اللي موجود في الكتاب وعارف الدرس اللي اتشرح لك. مذاكره التحضير دي مهمه، اهم من المتراكم والله. ذاكرت تحضير، خلصت النهارده مذاكره، تذاكر مذاكره الدروس دي، المذاكره بتاعت بالليل اللي انت خدته حضرته اتشرح لك رجعته. بس ايه معلش، مذاكره الدروس دي ممكن تقسمها على ايام، في مواد ينفع تقسم على ايام زي الانجليزي كده. الانجليزي انت عندك بقى حفظ كلمات اكيد، وممكن تكون حفظ الكلمات دي كتير، ما تحفظش ال 50 كلمه في يوم، يهبل انت. تاخد انجليزي حصتين في الاسبوع، صح ولا مش صح؟ تقسم حفظ الكلمات 10 10 10 20 20 20، وحيث كل النهارده انت حفظت 10 كلمات، الحصه الجايه تحفظ 10 تانيين وتراجع على اللي انت حفظته، وتراجع واليوم اللي بعده تحفظ ال10 ولا ال20 المتبقيين وتراجع على اللي انت حفظته. دخلت درس الانجليزي ولسه الكلمات في عقلك ما اتنساتش. اما لو انت ذاكرت في نفس اليوم، وده طبعا مستحيل، على ما تيجي رايح الدرس في اليوم اللي بعده تكون نسيته. خلي المذاكره دايما متقسمه على الايام في المواد التراكميه، المواد اللي فيها مشكله شويه، زي العربي بالنسبه لك. ممكن تذاكر اول يوم تقديم والتاخير وجوبا، ثاني يوم تقديم والتاخير جوازا، ثالث يوم حذف مبتدا وحذف خبر. قسم المذاكره على ايام. مصيبه بقى لو انت لسه عندك حاجه متراكمه، احنا لسه في اول السنه، في حاجه اسمها مذاكره المتراكم. ويا حبيب قلبي مذاكره المتراكم دي تاخد منها من وقت نومك، وتذاكر المتراكم قبل ما تنام عليه، على المتراكم ده الساعه 10 الساعه 11 الساعه 1 الساعه 2 تنام عليه. اخر حاجه تذاكرها متراكم واحنا لسه في اول السنه، مفيش متراكم عندك. مصيبه لو انت متراكم عندك درسين ولسه ما لمتهمش، امال هتعمل ايه في واحد واثنين؟ ده انت يبقى عندك عربي متراكم، فيزياء متراكم، كيمياء متراكم. امال دلوقتي انت عندك دروس، ذاكر شرحت درسين اثنين متراكم، اذاكرهم معاك، ايه المشكله؟ افهمش من الكتاب، اسمع يوتيوب عادي، ايه المشكله؟ بعت لنا فويس على الواتس ولا نشر فيديو اسمعه عادي. ذاكر بايا كانت الطريقه، ايا كان الكتاب، ذاكر من السبوره، ذاكر من كشكوله، اسمها مذاكره ايه؟ صدقني انت ممكن تمحي دي من حياتك، متراكم دي، لو حضرت وذاكرت بعد الدروس وامتحنت مع زمايلك. اذا ما فيش حاجه اسمها مذاكرتك عندك مذاكره تحضير ومذاكره دروس، وان شاء الله ما يكونش عليك متراكم، لان المتراكم لو جالك في واحد ولا في اثنين قلق وتوتر وارهاق واكتئاب، ويا مستر اعمل ايه؟ والبق اللي انا بحفظه انا بستناك في شهر 12 شهر 1 شهر 2 تيجي تقول لي اذاكر ازاي؟ احنا في اول السنه وبقول لك اهو، ما تجيليش في واحد واثنين وثلاثه وتقول لي اذاكر ازاي. وبلاش فكره انك مضيع وقتك بقى في السوشيال والكلام ده. يا جماعه انا اخوك الكبير بقول لك والله ما يضرك غير التليفون، والله ما في حاجه هتضيع منك وقتك غير التليفون. سرحانه ما تسرحيش. على فكره اقول لك على حاجه، انت عارف ان دي اول فتره دي هي اهم فتره في حياتك والله. اول سبب انك بناء على المذاكره اللي انت هتذاكرها دي دخلت الجامعه. تخيل لو انت عديت السنه دي فاضي ما عندكش معلومات، ودخلت الجامعه، سواء فلوس بابا اللي دخلتك خاص او انك دخلت اي كليه وخلاص، دخلت فاضي من غير معلومات، ما عادش هتذاكر بعد كده. دخلت في حياه عمليه، اتجوزت، خلفت، طلعت بيبي، بابا فاضي من غير معلومات. طلع ابنك كده قال لك بابا انت كنت ايه في الثانويه العامه؟ شايف عند حضرتك معلومات خالص، مفيش مذاكره، مفيش اي اجتهاد، شخصيتك فين؟ ولا لك شخصيه، ولا شغلانه نظيفه انت اخترتها بناء على تعبك، ولا حتى ابنك يشوفك قدوه. ضيعت كل حاجه. السنه دي صعبه بس بتبني شخصيه. ثالثه ثانوي دي سنه صعبه بس بتبني شخصيه قادره تستغل الوقت، وقادره تنجح، قادر انت تعمل سكور بنفسك كده تفضل تفتخر بيه طول عمرك، انك كنت من الاوائل على زمايلك في الثانويه العامه، عمرك ما تنساه. والله زمايلك حتى عمرهم ما ينسوه.